انت. نعم عبد الحق. كيفاش تقسم انت؟ finale تقول لي نقسم، ما عندكش droit تقسم. وصلنا لل finale ما نقسموش، وصلنا يا مصطفى. نعم. نصيحة من عند خوك، إذا خسرت اليوم ما تزيدش تدور مع عبد الحق. ها؟ والو. ميتة هنا. ما تزيدش تدور معاه مصطفى. نبلوكيهم في زوج. فيسبوك. شعبان. شعبان معليش تلاقى به، قول لي علاه. ما يهضر ما يقول ما والو، راك شايف؟ ما يقلقش. اي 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 والله سواء انا ولا ال public ولا المشاهدين الكرام عبر ربوع الوطن ولا خارج الوطن متمنيين تربحوا اليوم. علاش؟ لانه من الاول لعبه مبنية على الاعصاب. انا ما ديما نقول لكم ربي معاكم. مبروك عليك خويا الشاعر ابراهيم طوقان، فلسطيني هو اللي كتب نشيد موطني. مبروك عليكم 80 مليون، عطونا تصفيق عليهم. vraiment يعطيكم الصحة، مبروك عليكم 80 مليون سنتيم. وانتوما ما تصراش غير ليهم، صار كامل الناس. ابعثوا لنا، مرحبا بكم. SMS 68 015 تربح نفس المبلغ. قناة شروق رقم 1 في الجزائر، البرنامج العالمي في نسخته الجزائرية كاشورس بلاي.